السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن البلوكس في شوبيفاي. ده بيبقى اكستنشن من السكشن settings اللي احنا اتكلمنا عليها اللي هي في السكيما. تمام. طيب البلوكس دي علشان نعرفها هي بتبقى عناصر قابلة للإضافة والتكرار داخل الثيم كاستمايزر بتاعنا. يعني إيه بقى الكلام ده؟ البلوكس عندنا 3 أنواع. تمام، أنا هناقش منهم نوع واحد خالص وهو السكشن بلوكس. بس قبل ما أخش في السكشن بلوكس خليني أقول لكم التلات أنواع دي اللي هي إيه بالظبط. تمام، في عندنا الاب بلوكس وده انتوا اكيد فاميليار بيه، لان الاب بلوكس ده بيخليك لما انت بتجيب سيكشن معين وبتختار بتدوس اد بلوك بيديلكوا اختيارين، اختيار للبلوك اللي بيبقى موجود في السيكشن نفسه، والاختيار التاني اللي هو الابليكيشن بلوك. تمام. في برضو عندنا ثيم بلوكس، دي تقريبا جت في هورايزن اديشن في 2025، ابديت جديد وينتر 2025 من شوبيفاي على ما اتذكر يعني. دي بتكون بلوكس مرتبطه بالثيم نفسها. خليني اقول لكم ان هي يعني زي ما تكون بنت عم السنيبتس. ده بيبقى فولدر كده شبه السنيبتس برضو جوه الشوبيفاي ثيم ستراكشر. احنا قلنا عندنا 6 فولدرات، اللي هي السكشن والسنيبتس والاسيتس والحاجات دي كلها. في فولدر اسمه بلوكس. البلوكس ده بيكون ريوزابل زي السنيبتس بالظبط، بس انت بتتحكم فيه بطريقه اوسع داخل الثيم بتاعك. تمام. اللي انا بقى هشرحه في الفيديو ده باذن الله اللي هو السكشن بلوكس، ده اللي بيبقى اكثر استخداما في الثيم ديفلوبمنت بتاعنا. ده احنا بنعمل بيه هيرو سيكشن، بنعمل بيه برودكت سلايدر، بنعمل بيه تستمونيال، بنعمل بيه لينكس، بنعمل بيه حاجات كتيره جدا جدا جدا. تمام. طيب ايه بقى المشكله اللي واجهتنا علشان يعني شوبيفاي تعمل لنا حاجه اسمها سيكشن بلوكس؟ لو انا قلت لكم مثلا احنا هنعمل سلايدر، السلايدر ده هديسبلاي فيه some products او هديسبلاي فيه صور اي وات ايفر اللي انا يعني هبريزنت في السلايدر ده. بدل ما احنا نعمل مثلا يبقى الكاستم سلايدر بالمنظر ده، واقول مثلا ان هدي اوبشن للستور مانجر 5 صور ان هو يحطهم، الموضوع هيبقى طويل جدا ورخم، وكمان مش هيبقى بيست براكتس ولا حتى كمان يوزر اكسبيرينس كويسه. زي ما انتم شايفين سلايد ايمج 1 سلايد ايمج 2 الى اخره. حط بقى في اعتبارك ان ممكن برضو الستور مانجر يزود، يبقى عايز يزود ايمجز، فهيضطر هيكلمك انت كشوبيفاي ثيم ديفلوبر ان انت تظبط القصه دي. فشوبيفاي قالت لك سيبك من الكلام ده خالص، الكلام ده ايه ما عادش ليه لازمه في الداتا اللي انت عايز تكررها او الداتا اللي انت عايز تعمل لها ديسبلاي بشكل متكرر. انت بدل ما تكتب نفس الكود اكتر من مره وتقعد تخلي الستور مانجر يفضل ياد وات ايفر داتا هو عايزها وتتعب نفسك وتتعبه معاك، قال لك لا، احنا هنخليك تستعمل السكشن بلوكس علشان الستور مانجر يفضل يضيف elements زي ما هو عايز، زي بالظبط ما احنا شفنا في المالتي رو. تمام. ده احنا بنستخدمه علشان نكرر بالظبط عنصر معين اكتر من مره داخل نفس السكشن. تمام. طيب خلينا اوريكم سيكشن بلوك ستراكشر صغير كده. ده بيبقى داخل السيكشن سكيما بعد لما نكتب السيتنجز بتاعتنا. بيبقى بنعمل array of objects، بيبقى بلوك، بس انا هنا حاطط لكم object واحد. تمام. والبلوكس ده بيشيل type وبيشيل name، الاتنين دول لازم تحطوهم لو انتوا هتعرفوا البلوكس في الشوبيفاي سيكشن بتاعكم. تمام. وكل بلوك ليه سيتنجز معينه بتاعته. يعني خليني اقوله لكم بشكل اوضح شويه. لما اجي اعرف ميني بلوكس او ميني سيكشنز جوه المين سيكشن بتاعي بعرفه بكلمه بلوكس، وافتح array of objects. تمام. هنا انا حاطط لكم object واحد بس، كل object بياخد type وبياخد name. تمام. وبياخد السيتنجز بتاعته. السيتنجز دي array of objects عاديه جدا زي ما احنا ايه عارفينها. ده بقى بيترندر ازاي؟ بيترندر كالاتي.
النيم لما انت بتكتب نيم بيظهر هنا، تمام؟ لما انت بتاد سلايد element او بتاد بلوك بيظهر هنا بالظبط. لما انا كاتب هنا سلايد element هو ده، والسيتنجز بتاعته لكل element من دول بتظهر على الناحية التانية، او لما انت بتكليك على السلايد element بيظهر السيتنجز بتاعة البلوكاية الواحدة. حلو، كل بلوكاية شايلة سيتنجز خاصة بيها، تمام؟ طيب هنا انا مديكو فول اكزامبل للسكيما بتاعتنا علشان يكونوا عندكم اوفر فيو للبلوكس. حلو، احنا هنا دي شرحناها في الفيديوهات اللي فاتت، قلنا ان كل سيكشن بيبقى له مين نيم بتاعه اللي هو كاستم هيرو سيكشن اللي هو ده، والسيتنجز بتاعته اللي هي بتبقى دي السيتنجز العامه للسيكشن كلها. طيب انا عايز مثلا اعمل للكاستم هيرو سلايدر ده، عايز احط فيه 3 elements، عايز احط فيه صور، وكل صوره بعنوان وديسكريبشن ليها. قال لك يا باشا مفيش اي مشكله خالص، انت بعد array السيتنجز، بعد ما تقفل array settings افتح array of blocks، تمام؟ وهتكتب التايب والنيم، تايب وات ايفر، اي حاجه، مش لازم سلايد. لو انت هتعمل سلايدر ممكن تكتبه اي حاجه، تمام؟ النيم ده يعني لازم تكتبه لازم نكتبه بحاجه معبره كده علشان ايه؟ الستور مانجر يفهم. حلو، والسيتنجز بقى بتاعت البلوك بتاعنا بس. فانتوا لما تيجوا تعملوا كليك على سلايد element من دول بيظهر السيتنجز بتاعته. each slide element عنده داتا مختلفة، انت بتكتبها مرة واحدة بس وبرندرها كذا مرة على حسب ما الستور مانجر يكليك add block او add slide element في حالتنا دي. طيب احنا بقى بنربط ازاي؟ قبل ما اقول لكم احنا بنربط ازاي، خليني كده ريفرش الميموري بتاعتنا. زي ما احنا قلنا في الفيديوهات اللي فاتت ان احنا بنربط السيتنجز بتاعتنا بسكشن دوت سيتنجز دوت اي اي دي احنا بنكتبه جوه هنا. حلو، سواء اذا كان تكست، سواء اذا كان تكست اريا، ايمج بيكر، اي حاجه. حلو، البلوكس بقى بنربطها ازاي؟ قال لك يا باشا انت هتعمل فور لوب، فور لوب عاديه خالص، وكل بلوك من دول رندر لي الداتا اللي بتبقى موجوده في البلوك. يعني انا عملت فور لوب بلوك فور each بلوك. حلو، في السكشن دوت بلوك انا فوق كنت بعمل سكشن دوت سيتنجز، انا هنا بعمل سكشن دوت بلوكس. سكشن دوت سيتنجز ده برندر اللي هو او باكسس المين سيتنجز بتاعت الكاستم سيكشن بتاعي. هنا انا باكسس البلوكس بتاعت السكشن بتاعي. حلو، فور each بلوك دي ممكن تخليها اكس، ممكن تخليها بي، ممكن تخليها اي حاجه. انا بس ده زي temp variable كده بس علشان ايه؟ الف على البلوكات اللي بتبقى موجوده هنا. هنا انا حطيت لكم بس بلوك واحد، في المثال اللي بعده انا هوريكم كذا بلوك، بس خلينا هنا الاول اوضح لكم الدنيا. فور بلوك ان سيكشن بلوكس، انا كده موجود جوه هنا. انا بالظبط دخلت الاري عشان انا بلوب جوه اري عادي، دخلت جوه هنا. فكل بلوك دوت سيتنجز هات لي الاي دي بتاعه. في بقى شكل تاني، لو انا عندي مثلا تو اوبجكتس في البلوكس بتاعي هيرندر ازاي؟ هيرندر بقى كالاتي، زي بالظبط مثال ليها في المين برودكت بيج. البرودكت بيج بتاعتنا لو انتوا دخلتوا ونزلتوا تحت خالص عند السكيما سيتنجز هتلاقوا سويتش، او هتلاقوا اللي هي كيس وين. كل بلوك في البرودكت بيج عندنا مالتيبل بلوكس، زي مثلا عندنا التايتل، عندنا البرايس، عندنا الديسكريبشن، عندنا الاد تو كارت بutton، عندنا الكولابسبل اكورديون، عندنا حاجات كتير قوي. حلو، عندنا كمان الانفنتوري ستيتمنتس، كل الحاجات دي موجوده. فهنا مثلا انا عندي بلوكس، عندي احنا قلنا array of object، عندي اهو اوبجكت واحد بالسيتنجز بتاعته تايب ونيم وسيتنجز، وعندي اوبجكت تاني تايب ونيم وسيتنجز. هنا بقى for each block في السكشن دوت بلوكس، انا هنا دخلت جوه. حلو، case block دوت تايب. block دوت تايب بقى ايه؟ هو بيشاور هنا في البلوك دوت تايب، لو التايب بتاعه هنا when image block، لو هنا رندر لي بقى الايه، او شوف بقى انت هتكسكيوت ايه بقى في الكود بتاعك. خش بقى على اي اي دي موجود في السيتنجز بتاعنا من هنا.
لو هي مثلا text underscore block، لو هو ده، لو التايب بتاع البلوك نوعه كذا، خشي لي على السيتنجز بتاعته رندر لي الكلام ده. وات ايفر بقى اللي انتوا عايزين تعملوه جواه، بس انا يعني في الفيديو ده انا بوريكم الاكسس بوينت او الاكسس سكيم بتاع البلوك سيتنجز. تمام، بس كده. طيب علشان نلخص الدنيا كلها، في عندنا طريقتين علشان نرندر البلوك سيتنجز بتاعتنا. الطريقة الأولانية، لو احنا عندنا بلوك واحد بس زي الاكزامبل اللي فات، هنعمل فور لوب عادية خالص ونأكسس بالاي دي. حلو. لو عندنا أكتر من بلوك، بنعمل سويتش كيس ونكتب الحاجات دي كلها. لو التايب كذا يبقى اكسكيوت الكود اللي احنا هنكتبه، لو التايب كذا بالظبط زي if else، بس احنا هنا عملنا كيس. ان شاء الله في الفيديو اللي جاي هنعمل fully dynamic slider بسكشن settings وبسكشن blocks. خليكم معانا.